امسك يابا، بدنا نروح على دار خطيبتك يابا. بدنا ناخذ لهم عقوت وعصير يابا. صحيح يابا. قدام يابا قدام، الله يرضى عليك، الله يوفقك يابا، ان شاء الله ربنا بوفقك انت وياها يابا. يسلم ايديكي. خذ من خطيبتك يابا، خذ. والله يابا خطيبتك مزيونة حلوة، عرفت تنقي. بعدين لها دقن. اشرب عصير يابا، اشرب. يابا. كعك واكلنا. يابا. وعصير وشربنا. إلنا ساعتين قاعدين بالصالون، ما شفناش لا نسيبك ولا نسيبتك، لا حماتك ولا حماك. الحين بيجوا يابا، الحين بيجوا. الحين بيجوا؟ يابا. ان شاء الله. مسك بالخير ابو سمير. يا هلا يا هلا برفيقي. سلامات. عزيز وغالي. حبيبي. حبيبي. سلامات سلامات. بوس على ايد نسيبك يا ولد. مرضي مرضي. اهلا وسهلا. الله يمسك بالخير ابو سمير. الله يسعد لي هالمساء. حياك الله ابو سمير. وشو الاخبار؟ والله بدي سلامتك. يا زلمة وين عنا؟ والله عند هالغنم بعشي فيهن. لنا ساعتين قاعدين لحالنا يا ابو صلاح. ابو سمير انت عارف 350 راس هذول. ما شاء الله عنده غنم. ما شاء الله ما شاء الله. وبكم الراس؟ من ال 350 لل 430. بدك تسوي لنا سعر. ابو سمير انت حصتك موجودة. بدنا نجوزه على بنتك. تقلقش. 28 ضلع في رقبتنا. تقلقش ابو سمير. بدك تسوي لنا سعر. ولا يهمك. سعرنا بسعر الناس ولا احسن من الناس؟ احسن. حبيبي. عياك. ال 70 كيلو نجيب لك اياهن ولا انت بتطعم لحالك؟ عيب عليك ابو سمير. حبيبي. ولا خس عليك، انا حاضر. اشرب عصير يا اشرب. اشرب اشرب، هذا عصير صنع كنتك. بنتي صوت هذا العصير. بنتك؟ بنتي. اشرب عصير يابا. اشرب اشرب يا عم اشرب. خطيبتك اللي صوت، اشرب. صحتين وعافية. والكعك؟ والكعك كمان هي اللي صوتوا. كل كعك يابا، كل. كل كل يا عم، تخجلش. كل يابا. تخجلش يا عم. انا اكلت يابا، انا اكلت ذقت منه. اكلت؟ كيف عمالك كيف؟ والامانة زاكي. حياك الله. طيب يا ابو صلاح بدي اسالك سؤال. تفضل. يعني انا اللي قال لك ان هي اشتغلته او عصرته؟ امها. امها حكت لك انه خطيبتنا هي اللي هي اللي اي نعم، هي اللي قالت لي، وقالت لي بنتك شاطرة وبتسوي كل شيء. يعني من صنع ايديها. من صنع ايديها، والعصير هي اللي عصرته. ما شاء الله ما شاء الله. كل يا عم كل. يلا يا ولد. وين يابا؟ حط الكعك. وانت بتروح ابو سمير؟ انا بقول نكتكت اواعينا عفشاتنا على البدري. ليش يا ابو سمير؟ لانه الكعك احنا اشتريناه من السوبر ماركت، والعصير احنا اشتريناه من السوبر ماركت، وما دام حماته حكت لك انها هي صنعته، معناته على البدري نرفع ونروح. معناته اولها كذب اخرها كذب، اقلب الطنجرة على فمها تطلع البنت لامها ولابوها. يلا يا ولد. يا ابو سمير. يلا يا ولد. يا ابو سمير. بلا ابو سمير بلا زفت، عيني كذابي. ابو سمير. على البر احنا، يلا يا ولد. لا حول ولا قوة الا بالله، كويس ما سويت عشاء، كره علي العشاء وخسر الذبيحة على الفاضي. يا مرة لما عفشاتكم على ابوك يا كذابة يا بنت الكذابة.